شهرزاد هنا لا تروي الحكايات، لا، ولا تخشى سيف مسرور، ولا تنتظر صياح الديكة عند الفجر كي ينقذها. صارت هي المليكة وهي المملكة، وباتت تقول لأميرها أن العشق مهلكة. شهريار ما زال موجودا في قصتنا، غير أنه بات عاشقا وشاعرا لا هم له سوى أن تبتسم شهرزاد. صار يغزل القصائد من أجلها ابتسامات، صار حتى يلقى بين يديها النكات، وبات يخشى إن يخفق تومئ شهرزاد لمسرور، فدوما دوما يسهر يبدع يضحك على ابتساماتها. بات يحيا وبات يقتات ما عاد شهريار الأمير يشغل قلب الملكة، فقلبها عشق المملكة، وما عاد شهريار يعنيه إلا الشعر والنكات والابتسامات. صديقان كي تبقى المملكة، كان مدرك هو ما يفعل، وكانت هي أيضا مدركة، ومسرور السياف خلف الصمت مات، وأضحى الحب مهلكة. ما بعد الألف ليلة. الملكة شهرزاد بحجرتها الملكية الوردية وسريرها الذهبي الوثير أطفأت أضواء الحجرة، ما زال ألق وجهها مضيء كالليل يعشق ضياء البدر. جافاها النوم، أضنى جفنيها الناعستين الساحرتين. ما زالت غيرتها الحمقاء توسوس في أذنيها: ماذا ستفعل بالأميرة قوت القلوب الجميلة؟ كان مسرور قد أخبرها أنها خارجة في الغد لرحلة صيد. لا لا لا، لن أفعل، سيغضب الملك كثيرا. يا إلهي، ماذا أفعل؟ هو مليكي أنا، شهرياري أنا، شمس روحي، نبض قلبي، ونسيم حياتي. لو تعلم كم أغضبتني وكم آلمتني يا سيد عمري وألق ناظري، لكنك أخطأت حين فعلت ما فعلت. إلى الآن الملكة تتقاذفها أمواج الغيرة وأهوال الحيرة، تهمس لنفسها: نعم نعم نعم، سأقترح على الملك أن يزوجها ولي العهد أخيه الأمير جلبهار. يلها من فكرة، أبعدها عن ملكي وأختبر حبه لي، وأزهو وأفخر بين نساء المملكة، ويزدان بريقي. لم تدرك شهرزاد أنها أخطأت بحق الملك، لا، ولا تفكر في ذلك. سحقا لك غيرة النساء، حتى أنت سيدة البهاء. تخفو الملكة على نغمات المساء، وعند صياح الديكة تصحو تهرول لحجرة الملك لتخبره اقتراحها. يبادرها خادمة: مولاتي الملكة، مولاي خرج مبكرا في رحلة صيد مع الأميرة قوت. انتهت الليلة، انتظرونا في ليلة جديدة في ما بعد الألف ليلة.